واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بالف خير. اليوم نهار جديد مع وصفه جديده، الصابلي. غادي نصوبوا ان شاء الله هاد الصابلي، غادي نصوبوا بثلاثه ديال التشكيلات. غادي نصوب واحد بالفاني، وواحد بالقهوه سريعه الذوبان، وواحد بالكاكاو. لكن قبل ما ندوزو المقادير ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. نبداو على بركه الله. المقادير ديالنا، المقادير عندنا هنايا، عندنا 125 غرام ديال الزبده بوماد من نوع مزيان. عندنا فاني سائل، اللي بغا يعوض بالفاني بودر ممكن. عندي 130 غرام ديال سنيده يعني كاس. عندي بيصه ديال الملحه، معلقه ديال الكاكاو، بيضه وحده، عندي معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان، والفرص على حسب الخليط. انا غادي نجمع. اول شيء غادي نديرو الزبده ديالنا هنايا، تكون بحراره المطبخ. نضيفو عليها قبيصه ديال الملحه، ونضيفو السنيده، معلقه صغيره د الفاني، وغنبداو نخدمو المقادير ديالنا. بسم الله. نسلكو هاد العناصر، نضيفو البيضه ديالنا، بسم الله. غير بالاصابع، ما غاديش نعجن. هادي غادي نقسم العجينه ديالي، غادي ناخذ الجزء اللي غادي نضيف له الكاكاو في هذه المرحله. كنضيف الكاكاو، ضروري ما نغربلوه. وغادي نجمع العجينه ديالنا، من بعد غادي نضيف لها الدقيق. انا دايره كميه قليله، نتوما لو بغيتو تضاعفوا المقادير ممكن. بعد ما كتجمع العجينه ديالنا ديال الكاكاو، كتجي على هذا الشكل هذا، ما كتبقاش تلصق في اليد. نديرها في البلاستيك وندخلها الثلاجه. ناخذ العجينه ديالنا نكملوها بالدقيق. بعد ما كنجمع العجينه ديالنا ديال الفاني، كنقسمها على جوج. واحده نخليها عادي، وهذا الجزء غادي نضيف له معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان. هذا نضيف له معلقه ديال القهوه. كنخلطها فيه على هذا الشكل، وندخل العجينه ديالي ترتاح. ان شاء الله من بعد ما ترتاح نتلاقاو ان شاء الله في التشكيل ديالها. من بعد ما كترتاح العجينه ديالنا، كنطلقها هنايا ما بين جوج ميكات، جوج ديال البلاستيكات على هذا الشكل هذا، تكون رقيقه. هذه ديال الكاكاو، وغادي نرشمها بهذا المرشم هذا. انا غادي نزينها، ما غاديش ندير وحده فوق وحده، نزينها بالشكل هذا. نتوما غادي تشوفوا ان شاء الله فاش نسالي. ضروري المرشم كنديروه قبل شويه ديال الدقيق باش ما كيلصقناش الصابلي هنايا. وغادي نزول الصابلي ديالنا على هذا الشكل هذا. هانتوما غادي نطلقوا العجينه ديال القهوه اللي منسمه بالقهوه على هذا الشكل هذا.
نتوقعو ما بين 2 بلاستيكات. ومن بعد غادي نرشمها بهذا المرشم هذا. تجينا زواقه على هذا الشكل. ان شاء الله انا غادي نكمل هذه العجينه كامله اللي عندي، عاوتاني ندوز ديال الفاني. هذه العجينه ديال الفاني حتى هي كنطلقها كتكون رقيقه ماشي غليظه، وغادي نرشمها بهذا المرشم هذا هي شكل بحال وريضه، شكل ورده. اهو جاي بهذا الشكل هذا. صافا ان شاء الله على هذا الشكل هذا تنكمل هذا العجينه اللي عندي كامله. ان شاء الله من بعد ما نطيبهم نتلاقى معكم باش نوريكم كيفاش غادي نزوق هذا الصابلي هذا ان شاء الله. من بعد ما كيوجد الصابلي ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي مذهب ما كيتجمع ما والو، كيبقى هو هذا ديال القهوه، هذا اللي صوبته بالكاكاو، هذا اللي صوبته بالفاني. دابا غادي ندوزو باش نصوبو معكم التزيين. انا دوبت هنايا هذا الكاناش عندي فيه 25 غرام ديال الكريمه مع 50 غرام ديال الشكلاط، دوبته وخليته تابرد لانه هو باش غادي نلصق. هذا هو الكاناش اللي غادي نلصق به. وهنا دوبت الشكلاط، انا عندي الشكلاط غيش، كل واحد يدير الشكلاط اللي بغا هو اللي غادي نزين به. عندي هنا النوغا ديجا حطاها لكم عندي في القناه موجوده. وهادو باش غادي نزوق الشكيلات ديالنا ديال الصابلي. انا غنشارك معكم طريقتي في التزيين سهله وبسيطه. غادي ناخذ هاد الصابلي هذا ديال القهوه غادي نلصقو بشويه ديال الكاناش على هذا الشكل. كناخذ شويه ديال الكاناش ماشي بزاف، غادي نلصق وحده مع وحده على هذا الشكل. وغادي نغمسو هنايا، غادي نعملو النص ديالو الشكلاط على هذا الشكل هذا. وغادي ننزلو هنا حتى ينشف، لكن قبل ما ينشف غادي نزينو بهاد الحبيبات نتاع القهوه. على هذا الشكل هذا. ندوزو لهاد الوريضات حتى هما، تنديرو شويه ديال الكاناش هنا في الوسط. كنحاولوا نديرو وحده على وحده، نغمسو لها النص ديالها هكا الشكلاط. وكنحطوها باش تنشف. نحاولوا نجيبو رويس على رويس ديال الوريضه باش تجينا متقاده. كناخدو النوغا ديالنا ولا شي ديال الشكلاط وكنحطوها هنايا في الوسط على هذا الشكل هذا، ونخليها تنشف. باش تنشف لينا نقيه باش نزولوها من الشكلاط اللي حطيناها فيه، البلاصه اللي حطينا فيها. ها هو ملي كنديروا لها النوكه كتجينا على هذا الشكل هذا، نحطوها باش تنشف. ندوزو هذا ديال الكاكاو كنحشيو كامل في الشكلاط على هذا الشكل.
انا كنشارك معكم طريقتي البسيطه في التزيين، وكل واحد له الاختيار يزين كيف ما بغى. كنزلوها هنايا وكنزلو فوق منها الموتيف ديال الشكلاط على هذا الشكل هذا. غادي نحاول نكحزو من البلاصه اللي انا نزلتو فيها باش تجيني باش تبقى لي نقيه. وكنزيد الوسط هاد الحبيبات نتاع الشكلاط على هذا الشكل هذا. الا بغينا حاجه تجي مزيونه خصنا الخاطر شي شويه باش يجي داكشي مزيان، يعني كتجيني على هذا الشكل. دابا غادي ندوزو للشكل الرابع. الشكل الرابع هو هذا، خديت ولصقتو بالكناش، لصقت به كلشي. دابا غادي ندير له هنا شويه ديال الشكلاط على هذا الشكل هذا. كندير له شويه هنايا ديال الشكلاط، وغادي نحط هذا الموتيف على هذا الشكل هذا. كنثبتو على هذا الشكل هذا، ومن بعد كندير بصبعي هنا شويه ديال غليكوز، ومن بعد غادي نزينو بالكاوكاو ولا اللوز كونكاسي اللي موجود واللي متوفر، كيجينا على هذا الشكل هذا. نصوب معكم واحده اخرى. ها هو من بعد ما لصقتو بالكناش كيلصق. ندير هنايا شويه ديال الشكلاط، كنزل هذا الموتيف على هذا الشكل هذا، كيجي شكله مزيون وساهل. كندير شويه هنا ديال الجليكوز على هذا الشكل هذا، وكنزينو على حساب الموجود، اما اللوز او كاوكاو كونكاسي، كيجي على هذا الشكل هذا. انا غادي نستمر ان شاء الله تنكمل هاد الكميه اللي بقات عندي وندوزو للشكل الخامس. وهذا الشكل الاخير غادي نزوقو بهاد اللوز او كاوكاو كونكاسي على حساب الموجود محمر. وهذا درت له اللون الاخضر، غادي نزوقهم بهم بجوج. غادي ناخذ نص قرعه ديال المربى، غادي نضيف لها معلقه ونص ديال الجلوكوز، وغادي نخليها تغلي 5 ديال الدقائق، هي اللي غادي نخدم بها ان شاء الله. ها هي ندير معلقه ونص، خليها تغلي 5 ديال الدقائق كفايه. نخليها تبرد هي باش غادي نلصق هذا البسكويت. بعد كناخذوا الصابلي ديالنا كندهنوه بشويه ديال الجلوكوز، كندهنوه غير بالصبع باش كنتحكموا في على هذا الشكل هذا. نحاولوا ندهنوه هكا على هذا الشكل، نديرو نص بالاخضر ديال البيستاش على شكل بيستاش، ونص بالعادي على هذا الشكل هذا. هانتوما كيفاش كيجينا. بعد ما كنزين لهم الوجه ديالهم على هذا الشكل هذا، هذا هو المربى اللي كندير له الجلوكوز. كيغلي 5 دقائق من بعد ما كيبرد. بعد ما كيبرد كنزين به على هذا الشكل هذا. كنديرو شويه هنا وكنعمر على هذا الشكل، ومن بعد كنزينهم على هذا الشكل هذا. صدقوني هذا الصابلي كيجي الشكل ديالو جميل وراقي واقتصادي في نفس الوقت. ومن بعد كنعمرو من هنا على هذا الشكل هذا. انا هنا درت المربى ديال المشماش، نتوما لكم الاختيار، ديروا اي مربى كتفضلوه. الصابلي ديالنا من بعد ما كيوجد هذا هو الشكل النهائي ديالو. من عجينه وحده حنا خرجنا 5 ديال الاشكال وكلهم جاو راقيين في المنظر. هانتوما كتشوفوا كيجيو راقيين في المنظر ولذاذين حتى في المذاق.
والشكل ديالهم. ما غاديش نشكروا لكم، هانتوما كتشوفوه مقادير بسيطه، يعني خرجنا 5 ديال الشكيلات في المتناول، لكن الشكل ديالهم راقي قدام حبابكم وصحابكم وليداتكم، تيجي صابلي يا سلام ما نقول لكمش عليه. حبيباتي الفيديو ديالنا وصل لنهايته، الى فيديو قادم بحول الله.